متابعي قناة Guide Visa، أهلا وسهلا بكم في هذا الفيديو الجديد. احنا اليوم الجمعة 14/7/2023. في هذا الفيديو بغيت نخبر المتابعين ديال القناة، قناة Guide Visa، بأن المواعيد ستكون متاحة بمدينة الناظور غدا إن شاء الله على الساعة 1 بعد الزوال. أما كما كتشوفوا في نص البلاغ ديال اللي دارت شركة BLS: Nous souhaitons vous informer que les prochains créneaux de rendez-vous pour le centre de Nador seront mis à disposition le 15 juillet à 13h. بأن المواعيد غادا تكون متاحة يوم 15/7 على الساعة 1 بعد الزوال، أي غدا إن شاء الله بمدينة الناظور. وبالنسبة لمدينة، هذا غير كتذكير، بالنسبة لمدينة الرباط راه المواعيد كما كتشوفوا في نص البلاغ ديال شركة BLS، المواعيد غتكون متاحة كل يوم سبت على الساعة 10 صباحا. غدا إن شاء الله على الساعة 10 ديال الصباح حتى يساليو المواعيد، jusqu'à épuisement de quota hebdomadaire، حتى يساليو المواعيد. هذا فيديو درتو للمتابعين ديال القناة بصفة عامة قصد الإخبار، بالخصوص الناس ديال مركز الناظور والرباط اللي غدا غيكونوا عندهم المواعيد متاحة كما كتشوفوا في نص البلاغ. هاد الفيديو فقط توضيحي وكتذكير بالنسبة للناس ديال الرباط باش يوجدوا راسهم هما والناس ديال الناظور. الناس ديال الناظور يكونوا موجودين مع 1 بعد الزوال، 1 بعد الزوال، والناس ديال الرباط مع 10 الصباح. في نهاية الفيديو أطلب من المتابعين اللي مازال ما اشتركوش في القناة يشتركوا باش هاد القناة تطلع شي شوية ونبقى نخبركم بالمواضيع الآنية والجديدة وكل ما يتعلق بالفيزا والسياحة. وشكرا لكم، وإلى اللقاء في فيديو آخر بحول الله.